براشي اف ام ومسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسين كاري براشي اف ام ومسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسين كاري امبيونس ديما مهبولة شيلة بلا شلة ملمومة في قفة عمام والأسطورة تلقى فزورة تاريخ المعمورة وفي دوري البطولة طول اللسان جمولة وشاد لي جول جدولة ضمارو يقوله شهيته محلولة علي الصوت كلها هوني ثقافوت كي شبكة العنكبوت جوجل سيسمي بالنور يقود ولا حساب تحت الدود كل سؤال جواب هم سوقر براشي اف ام ومسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسين كاري واهلا بالحاج حتومة شوف لي حل يا حومة والطيف برهومة بلا كاميرا ولومة عامل فلومة ولطيفة بنات وبطوطة بالعالم الكل مربوطة معاهم هاي محطوطة زيد في الكوتة هي كتكوتة علي صوت العيدي باش يشوت باش يعدل العود يعلل وسي انا سيهد لهدود قبل علوم وشي منفوت وفي الكلام قللو دلل براشي اف ام ومسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسين كاري براشي اف ام ومسماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسين كاري مرحبا بكم مستمعينا، هذه راسين كاري. شكرا لوفائكم، معكم حتى للأربعة. صيف 2020 تسمعوا غاسين كاري مثل الجمعة من مجلس ساعتين للأربعة متاع العشية مع سيمي بنور على اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو. الجروب نتاعنا اليوم كله حاضر ان شاء الله. كل عام وانتم بخير. هذه ليلة العيد، ليلة عيد الأضحى. برشا ناس تكمل في قضيات هكا صغيرة معناها شفنا سيركيلاسيون والناس يقضيوا ان شاء الله. كل عام وانتم بخير وممتعين بالصحة والعافية وين ما كنتوا. يوصلكم صوتنا، نحييكم تسمعونا تشوفونا على اف ام تي في. شكرا لكم لتشجيعكم ومرحبا بنقدكم وملاحظاتكم على الباج فيسبوك اي اف ام. باش نبداو بتحية الجروب متاع اليوم اللي جاء ليلة العيد باش يخدم كمان. هذه حاجة هايلة. جميلة الشيحي. يا أهلا وسهلا. إن شاء الله عيدكم مبروك، سنين دايما للتوانسة الكل اللي داخل تونس واللي خارجها. العلوش سايي شريتوا علوش، اموركم منظمه. حتى اللي ما شريش راهو هكا حاضر حاجه. ان شاء الله بالتوفيق. حاجه اخرى بربي نحب نعبر عليها. عبر. اليوم العالمي للصداقه. حبيت لكم دمتم اصدقائي وكونوا أصدقاء من غير نفاق. حبوا بعضكم بالحق. اي سيرتو ساعة معناها. وشنو الاخر، وانا براتيكمون بريسك نعدي ايامات نشوفكم اكثر من عائلتي. دونك سي بيان. هذه العائلة الثانية. فوالا عائلتي الثانية. كل عام وانتم حيين. ميرسي جميلة. دونك كل عام وانتم بخير. بحثة جميلة تبع نقدموا، ما خليناش ننقزوا ونمشي ولا لا. بربي لا تهيجوا. لا بربي. بحثة جميلة. إبراهيم الطيب. والله كنت نركزك بعد قلت هاي. تحية جميلة خاطر ذكرت اليوم يوم الصداقة والإلى بي وسي. هو الصداقة والحب والسلام. السوء عام 2011 جو كخوا. ما عنديش الدات. اي 2011 بار لونو. حبيت نقول لكم يوم وقفة مبارك وان شاء الله تكونوا ديما قاعدين فهمتي وانتم تسمعوا خير وعافية. خير وعافية. ميرسي ابراهيم. يلا على الجهة الأخرى أنس بن مالك. مرحبا الناس كل، نسلم على الناس كل المستمعين كل، وخاصة ابراهيم من قبيل هو يزن علينا في ليلة العيد لأم كلثوم. والله خليتها لي في مخي من قبيل ليلة العيد. عنا شكون يغني بليه؟ عنا كرونيكور يعرف يغني يا اخي اليوم. ابارامون اليوم صايم دونك ماهوش في فورمه كبيره. او تبع اليوم انا فطرت نهار في رمضان. والله لا اليوم يصوموا الناس ساعة. انت عاد حكيت على الوقفه اليوم. تحيه للساده المستمعين الكل اللي يحبونا برشا. الحقيقه ما فماش نهار نعديه ما فماش ناس ما تعرضنيش وتكلمني على راسين كاري. الحمد لله. الحمد لله. عندي تاريخ نتاع 25 سنه كله موسيقى وزاد له راسين كاري. نحب نشكرهم الكل سيرتو لي تاكسي. وان شاء الله عيد مبارك للتوانسه الكل.
وان شاء الله كل عام وتونس بالف خير. بالنسبه لي انا انا المونك ديما عندي في القهوه. انا توا الله غالب 50% من غازي، انا راني توا غابرك. توا نمشيو خير من زي برك. يلا هذا غازي عيادي. دونك هذا الجروب نتاع اليوم زميلتنا ايناس في اف ام انفو ترافيك، وبعد نبداو سؤالنا الاول في راسين كريم. اف ام انفو ترافيك. سلامتكم ومرحبا بكم على فين. في تونس فما ضغط متواصل على خرج تونس الجنوبيه من لوطوغوت نيفو منصف بي. فما زاد تعطيل كبير على شارع علي بلهوين في اتجاه نفق باب سويقه. كيف الحركه رزينه على شارع ولاد حفوز في اتجاه رون بوان باب سعدون. فما زاد ضغط على شارع 9 افريل في اتجاه رون بوان باب سعدون. الحركه معطله على حي السلام الزهروني نيفو جامع الرحمه. وفما زاد اكتظاظ على شارع شادلي قليله في اتجاه باب العسل. في سوسه فما ضغط على شارع ابو القاسم الشابي في اتجاه جي بي 1 وعلى الطريق الحزاميه في اتجاه رون بوان سوسه المدينه. سينو الحركه تبقى عاديه في تونس وحتى في بقيه الولايات ما فماش ضغط كبير. سيسو بيحكم في الكياس. انا نرجع لكم بعد نصيف ساعه. طريق السلامه للناس الكل. سلامتكم الناس كل. معكم سوس المعالج. استنوني كل ليلة من 8 ل 10 متاع الليل على راديو اي اف ام في برنامج على كيفي. الموسيقى والجو هداري زمان وجو بكري متاعنا متاع طنبك القدم. نعمل عليكم يا قديم ويا قديمة على كيفكم على كيف القدم على كيفي. كل يوم من 8 ل 10 متاع الليل على راديو اي اف ام. وقت الخدمة حاجة، ووقت الشيخات والجو حاجة أخرى. وقت السبور ولا وقت التبحيرة مش كيما وقت النوم والتقيلة. كل وقت ووقته. كان دايلين ديما يجي في وقته. دايلين كيك هيلثي وبنين مصنوع بأعز حليب أبن شوكولاتة سويسرية وأحسن غلة. في دي انغريديون كاليتي et sans huile de palme. تحصل على سيرتيفيكاسيون ISO 22000 et 9001. دايلين يستجيب للمواصفات العالمية. نجح في تونس وبلدان أخرى كيما أمريكا والقارة الأوروبية. دايلين يجي في وقته. سلمى اجا ناخذ حاجه نشربوها قبل الغيونيون. اسمع رحاب، نحب نمشي نعمل عومه. خويا اعطيني زوز دانو يعيشك. يا شو باكو دانو فيه المستير. مي في الويكاند نمشيو نعومو في المستير. زيد ما تفهم كان دانو. سيف سنة بحورة تونس تزين باكو دانو. ملا اختار كوليكسيوني وبارتاجي معنا وين تناويشتك. سيف سنة مع دانو محلاه تناويش ومحلاه بحر بلادي. في لا كالينتي كاقينا أنا وكارينيو تحت الياسمينة. اسمه بزوزة في دينا. بوغا موخيتو شبانا تيليبورتينا. كوبانا موخيتو هافانا تيليبورتينا. لكم موعد مع مسرحية جاست عبدلي لطفي العبدلي في مسرح رادس، وذلك يوم الأحد 2 أوت على الساعة 10 ليلا. سعر التذاكر 20 و25 دينار. تباع التذاكر في شبابيك المسرح وعلى الموقع تذكرتي.tn بمساهمة ديجيتيس وراديو اي اف ام. إذا تحب توصل لازمك تعرف تقرر، تمن، تحط الساس، والأهم تعرف تشوف بنظرة جديدة. إذا تحب توصل في اليولتي عندك أكثر من ثنية، أكثر منها قراية تعيش غرامة يوصلك لبعيد. ليكول بوليتكنيك، ليكول دو دروا، بزنس سكول، ليكول d'architecture et préparatoire. مهما تكون ثنيتك مع l'université ULT توصل. Digitest et Radio IFM, en partenariat avec Goupantini Cinéma, organise Ciné Drive, le premier événement de drive-in en Tunisie. عشاق الأفلام السينمائية عيشوا معنا تجربة جديدة واستثنائية، ما تفوتوش الفرصة وتمتعوا ب 16 يوم فرجة على أحدث أفلام 2020. من كرهبكم وعلى بلاصتكم برشا موسيقى وجو وبرشا كادوات تستنى فيكم. Accrochez vos ceintures, un drive-in géant à Sidi Boussaïd. تباع التذاكر على موقع تذكرتي.tn برعاية الديوان الوطني للإرسال الإذاعي والتلفزي بمساهمة آيس فيغاس، ATB بنك، بورش، جات أسيورانس، ناتيلي، توب نت، AVC بنك، أودي، سوشي وان، بولينا، جروب هولدينغ، جديدة، المزرعة، دايلين. IFM سامر تور، ملتقانا كل يوم في بحر، وين باش تلقاو الانيماسيون، الموسيقى، لي جو، الكادوات، برشا جو وشيخات. IFM سامر تور برعاية شهية. ما تفلتوش لوكا دو ريشارد جوال فيلم السهرة لليوم مع 9 متاع الليل في سيني درايف سيدي بوسعيد.
انتم تسمعوا في راسين كاري مثل الجمعة من مجد ساعتين للأربعة متاع العشية مع سيمي بنور على IFM أحلى راديو. رجعنا في راسين كاري كما عودناكم كل يوم في راسين كاري باش يكون عندكم موعد مع الربح الديوان الوطني التونسي للسياحة وNTT والجامعة المهنية المشتركة للسياحة التونسية LFT والجامعة التونسية للنزل FTH والجامعة التونسية للمطاعم السياحية FTRT قرروا يدلوكم انتوما والعزاز عليكم في الصيفيه هذه ويخفوا عليكم حر الشمس وتعب الخدمه على خاطر يامنوا انه قطاع السياحه يرتكز على السياحه المحليه. صيف السنه الناس اللي يكملوا كونجياتهم وينجموا يتفرهدوا في الويكاند من غير ما يتحرموا من مميزات لي فورمول ديبارجمون المتوفرين في الوتله التوانسه. هذا الكل والاحتياطات اللازمه اللي متوفره ومضمونه والهدف انهم يكونوا دي فاكونس سيف امنين على خاطر زميلنا طارق حناشي ما زارش ولاية المنستير. شفناه طارق مشى برشا بحورات في تونس الكبرى وما زارش ومشى حتى الحمامات يظهر لي ولكنه ما زارش المنستير. انتوما اللي تسمعوا فينا من المنستير تنجموا تربحوا معانا ويكاند في اوتيل زوز من الناس. كان تطلبونا على الرقم 31 380 ألف 31 380 ألف وتجاوبونا على السؤال شط الزارات اللي يجمع بين البحر والواحة موجود اولا جرجيس ثانيا جابس ولا ثلاثة المهدية. دونك شط الزارات اللي يجمع بين البحر والواحة موجود 1 في جرجيس 2 في جابس ولا 3 في المهدية. واللي من المستير ويحب على عشاء فاخر يتهداله من الNTT بالاشتراك مع الFTRT يطلبنا كذلك على 31 380 ألف ويجاوبنا على السؤال الثاني. حديقة حيوانات فريجيا موجودة في سوسة في أي عام تم افتتاحها؟ حديقة حيوانات فريجيا موجودة في سوسة في أي سنة تم افتتاحها؟ 1 نوفمبر 99 2 نوفمبر 2000 3 نوفمبر 2001. نشكر الديوان الوطني التونسي للسياحة والجامعة التونسية للمطاعم السياحية والجامعة التونسية للنزل والجامعة المهنية المشتركة للسياحة التونسية على مجهوداتهم. راسين كاري هذه راسين كاري في سؤالها الأول. تركزوا معايا مليح هاي انتم المستمعين والجماعة اللي في الاستوديو خاطر عندهم تركيز كي يركزوا مليح يلقاو الأجوبة. عطينا سؤال فيه اوتيل احنا زاده شو المانع نهايرين اصحابك يتفرهدوا ويتمتعوا دريس يرجعوا لك في فورمه يرجعوا لك فرهدين شكون موافق على اللائحه نتاع غازي؟ احنا عبرنا عليه شيء هذا العديد من المرات. استناني انا ما نعرفش نصوت بايه ولا لا ولا نصوت ايه ولا مع بعضهم. لا ديوان التجاره نجم يعمل لفته الغازي كغير لفته نشوفوا ذي على الاداره. لا مش تشوف نرفع الامر انا باش نعطيكم من توا نقول لكم الاداره بالله يا جماعه راهم يحبوا يتفرهدوا. نرفع الامر الى الاداره. رانا متنا موتان ربي معزة ويلي. هاي شويه انضباط الحمد لله. شكون اكثر لاعب كره قدم لعب مباريات مع AS روما؟ فرانشيسكو توتي. هو توتي بصراحه امانه متغش عليه في حاجه واحده. مرة عمل كفران وخرج بها ورقة حمراء سيتي بالنسبة لي أنا خايبة ياسر. ضرب بالوتيلي سيتي معناها مش في الجو فهمت ماهوش هو يعني اي مش هو ما نعرفش علاش كان عنده الغله ذاك الكل باش ضرب بالوتيلي بالفصان هذيك وزادوا هو طايح زاد ضربه. واللي عجبني انه بالوتيلي ما عمل حتى رياكسيون. بربي ليلة عيد سامحوا والله على خاطرك توتي هو ملاعبي هو ملاعبي باهي ويعجبني برشا. باش تعرف الاجوبه نتاع كرة قدم تعرفني انا مش معروف ماكش ما قلت له نبدا نتبع في شفايف انس وغازي الليبسينج حبيت ترجمها بالعربيه الشفائف. باهي اسمع توتي كان جوار كبير وشفنا كيفاش دموع توتي وقت اللي غادر اخر مره مالا جبيلي عملوه له. تولد في 27 سبتمبر عام 1976 يعني ذا بالانس كيفي انا ولعب مع نادي روما ومنتخب ايطاليا لكرة القدم. فرانشيسكو توتي لعب مسيرته الكل في نفس النادي
وهو نادي روما من أشهر أمثلة الوفاء في كرة القدم في العالم الكله. هو اللاعب الأكثر مشاركة في تاريخ روما وواحد من أحسن الملاعبية في جيله. اختاروا بيليه في قائمة أعظم 125 لاعب كرة قدم وهذا في احتفال 100 عام تاع الفيفا. اعتزل اللعب في آخر موسم 2016-2017 ولا يخدم في إدارة نادي روما. فمش انفيديليتي هو جوار كبير صحيح لكن الحقيقه جوار ما مشاش البالي اكبر خاطر نادي روما خاطر حب يقعد في روما. نادي روما مع احترامي ليه ولا نادي من باهين اما مش نوادي ميليو تابلو ديزون نقولوا احنا كيما نقولوا لا ميليو تابلو في الاوروب هو ميليو تابلو في الاوروب لا صف ثاني كان مش صف ثالث في الاوروب كيما اليو اس تي معناها اي سنه فما عوام تعرف شكون لعب فيها روما في عوام من العوام كانت روما راهي الفوق برشا راهو لعبوا فيها لي برازيليان اللي هزوا الكوب دي تراه سميلي لعب فيها سناني عاد خاطر الواحد يضيع على سامي فالكاو لعب فيها واحد لعب فيها سقراطيس اثنين سقراطيس ما لعب في روما لا كيفاه سقراطيس لعب في فيورنتينا لا مهما مساج اما روما اما روما راهي عملت جونيور لعب في تورينو وزيكو لعب في روما لا زيكو لعب في اودينيزي زيكو ما ادراك غارنشا لعب لا مش غارنشا لا غارنشا قديم شويه تو غارنشا شم جايبوا الكالتشو في الثمانينات كان الكالتشو اعظم بطوله على جراسا مارادونا ونابولي لا وميلان اساسا يعني زي ميلان خلينا نعطي الفكره كان الكالتشو قوي برشا في الفلوس وفي جاذبيه العباد والجمهور والتلفز والنجوم كل شيء زيدان يوفي احسن لاعبين في العالم يمشيوا يفضلوا وقتها يمشيوا التورينو ودونيزي فيورنتينا وبسكارا هذا بتصور توتسي على الباج أندية أخرى إنجليزية لأنه الكالتشو في الثمانينات كان هو دونك عادي فالكاو يلعب في روما وتلقى جونيور في تورينو وسقراطيس في فيورنتينا وإودينيزي فيها زيكو دونك هذاك معروف. أنا بالنسبة لي أنا القيمة الحقيقية لتوتي كنا نجموا نشوفوها خير كان مشى الدوري الإنجليزي للخمسة ولا الستة الكبار للريال ولا البارسا لا جاتو أوفر ولا الدليل اللي هو اللي ما غلطش نسن ونحكيو عليه اليوم في راسين كاري وجبدنا توتي بروما في روما ورمز لحاجه معناها صحيح انه هو معناها ديما لي جوار يتجبدوا على اساس معناها الكومبيتونس تكنيك نتاعهم ولكن هو سيتي ان كا اكسبسيونيل في النادي ذاك انه كبر في النادي وقعد حتى للاعتزال لكن اسمع الى كونتينيو كاداري هو فما تناقض صغير عند انس خاطر قال لك احسن شامبيوناه في العالم وفي الدنيا كانت هي شامبيونات ديتاليا لا مش تناقض اللي معناها اذا كان قاعد يلعب فيها هو معناها شامبيونة قوية ياسر وهو موجود فيها وما حابش يبعد عليها وقتاش تحت شويه شامبيونة ديتاليا تو بالعكس في السنين الاخرانيه يظهر لي ما تبعتش كلام غازي قلت في الثمانينات لانه ابتداء من سنوات 2004 2005 البطوله الايطاليه معناتها ولات 5 بطولات في اوروبا بطولات اخرى اقوى لا خاطر هي صارت الكريز في ايطاليا وكريز نتاع الانديه وليزافير نتاع الكوريبسيون معناتها نتاع الرشوه مارادونا كان عنده فضل كبير على البطوله الايطاليه تحيه للاحد الرياضي يلا نمشيو دومينيكا سبورتيف شنية ثاني اقدم نظام ملكي مازال موجود للان ثاني اقدم بعد انجلترا بطبيعه الحال بعد بريطانيا لا مش بعد النظام الملكي الياباني بالله النظام هذا سألني قبل نظام ملكي الياباني هو أقدم نظام ملكي موجود لليوم ثاني أقدم ماهيش انجلترا الدنمارك لا اسبانيا حاجة اسكندناف هولندا دون انقطاع وين استمر حكم الملوك والسلاطين أكثر من المغرب 12 قرنا هو المغرب هو مش فرد سلالة من وقت اللي وصل إدريس بن عبد الله سليل الإمام الحسن بن علي بن أبي طالب المغرب الأقصى هارب المعركة فخ وانشق وقتها عن سلطة هارون الرشيد وأسس دولة مستقلة ونظام سياسي كامل في الفترة ذيك. تتحسب المغرب من الدول العربية القليلة اللي ما كانش تحت حكم الدولة العثمانية وتعرضت لتدخل خارجي كان مرتين وهما خلال فترة الفاطميين في تونس والثانية خلال فترة الحماية الفرنسية والإسبانية على المغرب واللي استمر فيها سلاطين المغرب وهما حكام البلاد كما قلت أقدم نظام ملكي مازال موجود هو هو اليابان والبعد المغرب هو اليابان ديناستي معناتها فما الدولة الإدريسية وفما العلويين معناتها مش هي بيدها معناتها
ايوه لكن هما هو حكى على نظام انا ما قلتش سلاله، قلت حكام وملوك حكموا المغرب طيله 12 قرنا دون انقطاع. معناها ما جاش قال انه راهو هذا النظام لازمنا نحيه ونجيبوا نظام جمهوري او غيره، يعني قاعدوا موجودين على مدى 12 قرن. بالنسبه للعبه نتاع الوان تي تي اليوم الرابحين باش يكونوا من ولايه المنستير. احنا كل يوم نختاروا ولايه، البارح كنا في سوسه، اليوم توجهنا للمنستير. سؤالي الثالث يقول شنو هي البلاد الممنوعة أن تشارك في الألعاب الأولمبية الجاية في طوكيو إن شاء الله اللي تأجلت بفضل ولسبب عفوا كوفيد 19 هي روسيا. في عام 2019 أصدرت اللجنة التنفيذية للوكالة الدولية لمكافحة المنشطات ودا قرار يمنع روسيا من المشاركة في أي نشاط رياضي دولي لمدة قديش إبراهيم؟ ماك تعرف تجاوب قديش؟ نعرف روسيا والله لمدة 4 سنوات بما فيها الألعاب الأولمبية 2020 في طوكيو والألعاب الأولمبية الشتوية 2022 في بكين. الشتويه ما عندهاش برشا، ما عندهاش لا. وبيكا يا اخي فيها الثلوج كيما فيها ثلوج، فيها فلوس، فيها ثلوج معناها. والسبب هو انهم في اوروبا تبدا عندها اكثر اودينس. اي اكيد، ولكن توا هما يحبوا شويه يمشيو تعملت ديستيناسيون اخرين في كوريا، تعملت في كورشيفيل مثلا، سيتي معناها نيفو دي كلاسيك خاطر اي. اما كي تمشي للبيكان بامكانيات كبيره يصنع لك الثلج يا اخي. الهامر صارت في كندا، في امريكا، اما عمل عظم اصطناعي باش ما ثلج. والسبب هو انهم دلسوا بيانات فحوصات المنشطات. وبالنسبه للرياضيين الروس اللي اثبتوا انه ما تعطاوش المنشطات ينجموا يشاركوا تحت رايه محايده، وهي صارت قبل ذيرة يعني مش معنا ان سبورتيف اولمبيك، لا تحت رايه الرايه الكوميتي اولمبيك، تحت رايه محايده. ما النشيد الوطني الروسي ممنوع وانه يتغنى، والعلم الروسي ممنوع انه يرفع. تو بربي الروس يستحقوا للدوباج. لا الدوباج يعملوه الناس كلها. لازمك تشوف فيلم ممتاز على الدراج الامريكي ارمسترونغ، مزيان برشا فيلم، ويقول لك شنو معناها، كيفاش كان يعمل الدوباج، حاجه تبات. لا هذا فيكسيون مزيان. كيفاش ينحي كميه من الدم، نعطيك الاسم والله نسيته، نتفرج فيه. ينحي كميه من الدم نتاعو وقت اللي يجي يحلل باش يخرج تحت السوي نتاع اللي مطالب به باش يكون، وبعد كي يرجع يعاود يحقن روحه بالدم هذاك افيك لي ستاف اللي معاه، وباش يكون هو خاطر لا بيرفورمانس هذيك اللي عملها ارمسترونغ حاجه ما تنجمش تكون الانسان عادي، مستحيل. 5 سوايع هو قاعد يطلع في جبل بسكليت في ب 40 كيلومتر في الساعه. قال هو راه شنو هذا، اعترف بهذايا وعلى ذاك جرد من الالقاب نتاعو. اي سيرتو بعد ما مرض معناه. اي بون لا هو مرض قبل جاء مرض السرطان ورجع وبرا منه. لا اي ورجع البطولات نتاعو بعد البرا. اي بطولات بعد ما برا، قبل ما برا ما عندوش بطولات، ما عندوش، مش معروف اصلا. شنو هي البلاد اللي فيها عدد الحيوانات 19 مره قد عدد المواطنين؟ استراليا؟ لا. مدغشقر الافريق؟ لا. اقرب واحد انس. نوفلزيلاند. وي نيوزيلندا. يشكل المواطنين من البشر 5% من السكان. بس ابراهيم كي يجيب بصحيح. فيما يشكل الحيوانات 95% اللي بقات. عدد سكان نيوزيلندا يقدر ب شويه 4 ملايين نسمه، وعدد الحيوانات 19 مره قد عدد السكان. وين نحكيو تقريبا على 76 مليون حيوان. مثلا عدد الاغنام اللي غادي يوصل حتى ل 30 مليون راس، وهذا يعني انه كل مواطن عنده معدل 7.5. وكيفاش يعيد معناتها المواطن. والعدد الكبير هذا ساهمت فيه الثوره الحيوانيه في نيوزيلندا اللي طورت برشا، عفوا الثروه الحيوانيه اللي طورت برشا في مجال تصدير منتجات الالبان، وهذا اللي خليها من اكبر المصدرين في العالم. وين ما تمشي في الاسواق العالميه تلقى الزبده من نيوزيلندا والحليب من نيوزيلندا واللحوم كذلك. وبرشا بلدان خليجيه شريت اراضي كما في استراليا كيما في نيوزيلندا لاستغلالها. لا وسيرتو يربيو ويزامبورت العلالش من نوفلزيلاند. ومره دون ان ريبورتاج يوريو كيفاش نيوزيلندا انه يسكنوا في بلايص تلقى ما عندك جيران، يعني لازمك تمشي برشا باش تشوف عبد.
تلقى دار علوش دار معناها الجيران نتاعهم دونك ما فماش خالد مرتي تسكن في استراليا في مدينه منطقه بريسبان. كانت تسكن في اي مازالت في استراليا تو. سلم عليها. يا ما كانت في معناتها ما توا في المدينه، يا ما قبل كانت في بريسبان هذه مدينه. دونك الحدود نتاعها هو نهر نتاع الدار نتاعها والارض نتاعها نهر، ومش نهر نهر فيه تماسح وفيه الله الله بيان سور جيماجين تماسح وفيك واحد. دونك يا ما في استراليا البارحه اللي ترقم 3 مليار هو عدد الحيوانات اللي ماتت والا فقدت المواطن نتاعها، مواطن العيش في الحريقه الاخرى. هي الحريقه معناتها شوف العدد والسكان معناتها قداش يوصلوا، معناتها عدد كبير. حريق غريب. هذاك علاش انت جاوبت استراليا؟ اي خاطر نعرف اللي عدد كبير 3 مليار قداش هذوما اللي ماتوا ولا. انا متفاهمك احنا كما جاش عندنا العيد امور عائليه اكثر منهم الكل. عليه كيفاه؟ خاطر احنا راهو كل عيد 300 مليون علوش. لا احنا هذايا اكثر كان جاي في الاعوام اللي فاتت من الجزائر، يعني اكثر العلاج اللي تجي للتربيه وانها هي يضحيوا بها الناس، هي اصلا من الجزائر عدد كبير، يعني اكثر من برشا من اللي نحن نربيه، واحنا فقدنا برشا من رؤوس الاغنام التونسيه. كان نعملوا كيما المغرب باش نسترجعوا معناتها عدد بيم فما عام ما عيدوش فيه باش تكاثر العدد لازم اكثر من وزيد هذا ياكد لك قيمه الفلاحه، معناها وقت اللي تخدمها تعطيك ماهيش حاجه موسميه ولا وتطورها وتدخل فيها التقدم التكنولوجي والناس فيها ريسك وتشجع فيها الشبان اللي يعملوا الفلاحه باش ما يهربوش منها، وبرشا قرارات الدوله لازم تاخذها. ما تنساوش اللي نوفيل زيلاند كلها خضره طبيعيه ومراعي متوفره، يعني معناتها مش تزيد 30 تعمل 300 مليون راس معناتها يسرحوا معناتها. وان شاء الله مفهوم الضحيه يقعد في المفهوم الروحاني نتاعو الواحد، خاطر هي ولات عيد عيد كوليسترول. الجانب الروحاني هو المهم في العيد. السؤال شكون يعرف الاغنيه ذي؟ حمد عبد الوهاب هذا تعرفيش؟ حمد عبد الوهاب اي علاش عبد الوهاب كوبليه ولا من اول اغنيه؟ من اول اغنيه، هذا اول كوبليه في الاغنيه. علاش عبد الوهاب لحن الاغنيه هذه؟ احنا ما نعرفوش الاغنيه هذه، مش نعرفوا علاش لحنها. خلينا نسمعوها شوي. شنية الاغنيه اللي هي هذه سمعتكم شويه لحن عبد الوهاب بهدف انه يكون عنده لقب اجتماعي كيما يوسف وهبي مثلا. هي الاغنيه ذي شنو كان يترقب معناه وشنو حط في الاغنيه باش يكون عنده هالمركز الاجتماعي اللي هو لوج عليه؟ جبد الملك، يمدح في الملك، يمدح في الملك. واللي هي حتى بعد كأنها هي على كوموند. الأغنية ألفها صالح جودة اللي كان صديق عبد الوهاب، ولحنها عبد الوهاب عام 1945. قصة الأغنية أنه عام 44 خرج فيلم غرام وانتقام اللي أخرجه يوسف وهبي، ومن أغاني الفيلم اللي غنيتهم اسمهان نشيد الأسرة العلوية، وهو نشيد يمدح أسرة محمد علي اللي كانت تحكم مصر وقتها. النظام الحاكم عجبهم برشا معناها المدح هذا، ويخي عطاه الملك فاروق يوسف وهبي لقب بيك، وبعد ولا كيما عبد الستار يقول لك ديما يوسف بيك وهبي، هو لقب مشترى يعني مشترى يعني تعطاه سويت الحاجة شوية تطبيل لا سويت القفة، الألقاب القفة فوالا. الألقاب إشهار ليه إبراهيم؟ الألقاب عندها أهميتها. دونك وقتها فكر محمد عبد الوهاب أنه يعمل حاجة تعطيه مركز اجتماعي، يمنح لقب. خدم مخه عبد الوهاب. طلب من صديقه انه يكتب له الاغنيه، غناها، وكانت النتيجه اغنيه انشوده الفن هذه، اما ما صارش اللي توقعوا. علاش هكا؟ وعبد الوهاب ماخذاه حتى لقب عليها. دونك الملك سمع عملوا له رزوار، قال له القواده نتاعك كان استحفظت بها اخي، عبد الوهاب رزوار بيك وغيبوا حاجه مش ياسر ساباتشي صارت القفه نتاعو يعني 45 عبد الوهاب هو فن كبير يعني، شماتت قبل اساسا من غير اسمع من غير الله يرحمها. لا معناها ساعات كي تبدا فما اغاني وكيفوت لوقتها، كيما مثلا عبد الحليم غنى وفما صوت وفما ذكر لعبد الناصر في واحدة من أغانيه، وبعد كي جاء السادات ما عادش تعدى الأغنية هذيك. يعني هذا من الأغاني كيما احنا كان عنا موجود زاد برقيب على برقيب.
فما شكون وقتها بمناسبة عيد ميلاد بورقيبة نذكر مثلا أنه غير كلمات أغنيته، مش هو بون فما ساعات مطالبة بهذايا ولا يعني كما حاجة وقتها نحاو غنية هزين هذا الواش. اي في وقت ما تتعدى، في وقت بن علي ما تعداش وغنيوا عليه حتى نحاو يا حبيب الجماهير نتاع اما فماش غنية باسمه، فما باسمه شنو مثلا؟ فما شنو مثلا ما نذكرش برشا، اما الاغاني اللي فيهم الزين كل ما يتعداوش لا فما اللي يتعداو يا زين يا زين العابدين هي ذيك هي ذيك تمدح هي كانت كل اغنيه فيها زين وكانت فيها ماذا بيك تبعد عليها كان كلامها باهي وضع بيك تغني وكان ما سمعناهاش عندنا 20 اكثر. لا الحاجه الباهيه سامي انك تتكلم في الميكرو حاجه اللي حاجه اللي فما اغنيات كيما هكا ساعات طفل فما انفلات في التلفزه الوطنيه يعديهم وما يشلقوش بهم ساعات تلقى ساعات كيما تلقى واحد يدعي الثوريه هكا وتلقاهم بعد يعديوا له ما نعرفش بالعاني ولا مش بالعاني شكون مثلا برشا هكاك من غدا تلقى اقاله وهو يشكر في بن علي معناتها في لا ما وقعتش قال قلت لك يا عبد الوهاب ما يلزمنا نعطيه حقه، الراجل عاش برشا غلطه فك 90 سنه غلطه في مش مشكله يعني مش انسان ما يغلطش حتى غلطين ثلاثه خويا. نورمالمون الفنان لازم يكون ارقى من هكا برشا. لا والله انك ما نجموش نتكلموا عليه نقولوا الفنان انسان يا جميله انسان لا يظهر لي ماذا بيه حافظ على نوع من نوع من الانسانيه انا الطبيعه الاجتماعيه اقوى شويه من الانسان الفنان. يلا شكون السلطان العثماني اللي موجوده تصويرته في مقر مجلس النواب الامريكي؟ مجلس النواب الامريكي في مبنى الكابيتول قدام المحكمه العليا الامريكيه، وعلى طول لحيوت مجلس النواب فما تصاور بتاع 23 شخصيه اللي عباد ساهموا في وضع مبادئ يقوم عليها قانون الولايات المتحده الامريكيه. بتصور هذه فما نابليون، توماس جيفرسون، سليمان القانوني، هو السلطان سليمان القانوني اللي حكم ما بين 1520 و1566. لوحة للنبي موسى كذلك. دونك هذوما من الحاجات الموجودين. الوصايا العشرة نتاع النبي موسى. اي الموجودين في مجلس النواب الامريكي. اي وي قانوني برب لقب قانوني تعتالوا بعد تعتالوا اي وين موجودة بحيرة داستي روز؟ بحيرة لونها روز. الله It must be in South Africa, no? ما فيهاش تحالب. No, it's not in South Africa. ما فيهاش تحالب يعني النباتات الخضراء اللي تطلع في الماء ذيك. ما فيهاش ملح في الماء، وهذا يمكن انه يخلي البحيره تظهر باللون هذا الوردي. بريطانيا. وعلى خاطر العلماء مازالوا ما عندهمش سبب معين علاش البحيره لونها هكا. تعتبر البحيره في البلاد هذيا تحفه جميله جذابه يمشيوا لها لي توريست سويسرا كل عام بسبب منظرها والاجواء اللي دايره بها، رغم اللي هي واحده من اصعب البحيرات الورديه اللي تنجم توصل لها بسبب صعب الثنيه نتاعها. وين موجوده بالرغم انك شفت الاجابه على الاكران؟ استراليا. لا ماشي في اوروبا، هي في سؤالنا اللي طرحناه المره اللي فاتت في الصين. اونتاريو وين موجوده؟ كندا. في الكندا كذلك. كندا هي بلاد البحيرات مع سويسرا. وذاك شكون؟ هذاك واحد قاعد يحضر في التصويره باش عنده زبيط وسالة في البحيره. يلا زميلتنا ايناس يا فما فتره فيك راجعين. صيف 2020 تسمعوا غاتي كاغي مثل الجمعة من مجد ساعتين للأربعة متاع العشية مع سيمي بنور على EFM أحلى راديو. EFM أحلى راديو. هذه راسين كاري في حلقة اليوم. جميل الشيحي، إبراهيم الطايف، أنس بن مالك، غازي عيادي. قلنا لكم من أول الساعة الديوان الوطني التونسي للسياحة الONTT والجامعة المهنية المشتركة للسياحة التونسية هكا FIRT والجامعة التونسية للنزل FTH والجامعة التونسية للمطاعم السياحية FTRT قرروا أنه يدلوكم أنتم والعزيز عليكم في الصيفية باش أنكم تنساوا تعب الخدمة على خاطر يأمنوا أنه قطاع السياحة يرتكز عليكم أنتم على السياحة المحلية. صيف السنة الناس اللي كملوا الكونجيات وما ينجموا يتفرهدوا كان في الويكاند دونك ما ينجموش يتحرموا من مميزات لي فورمول ديبرجمون المتوفرين في الوتلة توانسة. هذا الكل الاحتياطات اللازمة موجودة مضمونة
والهدف انه يكونوا لي فاكونس امنين سيف. وعلى خاطر زميلنا كما قلت طارق ما مشيش للمستير، دونك لازم يمشي للمستير طارق لانها ولايه مزيانه. دونك سالنا اللي يسمعوا فينا من المنستير واللي يحبوا يربحوا ويكاند ليهم والعزيز عليهم. السؤال كان شط الزارات اللي يجمع ما بين البحر والواحه وين موجود؟ في جرجيس ولا في جابس ولا في المهديه؟ برشا مستمعين كلمونا، والمستمع محمد صالح بالحاج يوسف هو اللي معانا على الخط اللي طلبنا على 31 380 ألف. سي محمد صالح، عملت بروجرام للصيف، لي فورمول بتاعت فريد الكل على ذمتك صيف سنة وصحتك محفوظة. الصيف جو حافل، ريزيرفي وانتي مطمئن. الديوان الوطني التونسي للسياحة. دونك سي محمد صالح هو اللي طلبنا على 31 380 ألف. سي محمد صالح، ويا السلامة يا سيدي. شنو أحوالك يا سيدي؟ لاباس؟ الحمد لله. مرحبا بك. في الثنية نتاع المرواح. اي منين لمنين؟ منين لمنين انت؟ توا من المهدية للمستير. من المهدية للمستير، تسمع يا فام وراسين كاري؟ هذاك باش نسمع ثنية كاملة، كل ما انت مروحة. مرحبا بك. ولا هيك كل نهار معاكم. مرحبا بك يا سيدي، تجاوب على أسئلة ولا؟ كان توا بالجاوب بالحق على خاطر لا كي تسمع راسين كريم نجاوب وحدي، والله نبدا نجاوب وحدي وشيخ. يا باهي سير برنامج يعطيك الصحة. نظفتونا شويه من المسنسيين، تحتونا من الجوز. مرحبا بك مرحبا بك. باهي سي محمد صالح. دونك سؤالنا كان، انت طلبتنا على 31 380 ألف. السؤال كان شط الزارات يجمع ما بين البحر والواحة، وهي حاجة ماهيش ديما موجودة في العالم. دونك أما في جرجيس ولا في جابس ولا في المهدية. دونك أنا جاوبت في جابس. جاوبت في جابس وجوابك صحيح سي محمد صالح. مشيت قبل مشيت للشط هذا ولا لا؟ لا ما زلت ربحت، يلزمني نمشي له. كي ربحت لازمك تمشي له، على الاقل تتذكر شنو هو السبب اللي ربحت به. شو السبب اللي ربحت به؟ باهي دونك عندك الويكاند هذا في واحد من الوتلة التوانسه الممتازين من اهداء الوان تي تي. دونك حتى يطلبوك بعد الفريق الاعداد ويقولوا لك كيفاش تتحصل على الجائزه نتاعك باش تمشي انت والمدام. انا والمدام وولدي عمره عامين. انت والمدام وولدك عمره عامين. عصفور جنه نجم يتعدى يعني. عصفور جنه يلزم يتعدى. يلزم يتعدى. يا سيدي كل عام وانت بخير سي محمد صالح. عيدك سعيد ان شاء الله. وسلم لي على البحذاك الكل يسمعوا فيك. برافو ليك وليهم الكل. شكرا يا سيدي، بارك الله فيك سي محمد صالح. دونك هذه الجائزه الاولى كانت من اهداء لوان تي تي، وتخص بطبيعه الحال كما قلت الويكاند هذا من اهداء لوان تي تي. سألنا زاد اللي يسمعوا فينا من المستير واللي يحبوا يربحوا عشاء فاخر لزوز من الناس. حديقة حيوانات فريغيا موجودة في سوسة، في أي عام تم افتتاحها؟ كان هذا سؤالنا. دونك حديقة حيوانات فريغيا موجودة في سوسة، وقتاش افتتحت؟ نوفمبر 99، نوفمبر 2000 ولا نوفمبر 2001؟ سمعتنا كما برشا وطلبت كما برشا على 31 380 ألف. شامة عياد معانا على الخط. عسلامة. مرحبا بك شامة، ماكش مقيلة؟ عايشكم بيك. لا لا. عرفتك اللي واحد مقيلة ويجي التليفون يقول لك تجاوب ولا لا؟ هلالية هي مش مستيرية. مرحبا بك. قال لك إبراهيم الطيف هلالية ولا مستيرية؟ افكتيفمون من قصر هلال. من قصر هلال. مرحبا بك. مرحبا بك. دونك يعرف من لقب ابراهيم. مرحبا بتونس كامله. دونك احنا نسالوا هوني ولايه المنستير لانه نحبوا المستمعين تاع ولايه المنستير نربحوهم كما كل يوم نختاروا ولايه. البارح كانت سوسه. دونك شامه مشيت لفريقيا؟ اي مشيت. انت ساعه متزوجه ولا لا؟ اي عندي زوجه عندي بنوته. فوالا دونك ربي يفضلها لك. هزيتها لفريقيا؟ اي هكاكا. هاي باهي. دونك اجابتك كانت هل افتتحت الحديقه في 99 في 2000 ولا في نوفمبر 2001؟ وقتاش؟ 2000. نوفمبر 2000 وهي اجابه صحيحه. مبروك يا شامه. يعيشك يبارك فيك. دونك الحديقه الحيوانات اللي كلمتكم وفيت. اي مرحبا بك انت. وديما نسمع زيد انتم ورا فماك معناها ديما دايفين حكيتوا. مرحبا بك. مرحبا بك. احنا زاده سعداء باش انك شاركت معنا وربحت معنا. دونك اتا يعطيوك التفاصيل على الجيني هذايا. لازم نقولها مبروك. اي طبعا مبروك
ابراهيم الطايف قال لك مبروك. دونك قالوا لك الجروب هوني مبروك، ان شاء الله عيدك مبروك كذلك. الله عليكم مبروك انتم زايده. دونك تمشي انت والمسيو للانفيتاسيون هذيا. اي ان شاء الله. خمم وين تحط البنيه وامشي انت والمسيو استرجع بعض الذكريات الرومانتيك. ان شاء الله. يلا نشكر الجوال الوطني التونسي للسياحه والجامعه التونسيه للمطاعم السياحيه والجامعه التونسيه للنزل والجامعه المهنيه المشتركه للسياحه التونسيه على مجهوداتهم. عملت بروجرام للصيف، لي فورمول تاعت فريد الكل على ذمتك صيف سنة وصحتك محفوظه. الصيف جاو حافل، ريزيرفي وانتي متمان. الديوان الوطني التونسي للسياحه. كانت هذه لعبه اللوان. تي نرجعوا لاسئلتنا. أنا هو أعنف انفجار يا أنس بركاني في العالم؟ أعنف انفجار بركاني في العالم في أندونيسيا. في أندونيسيا. والله أنس على ذاك حتى قلت انفجار بركان كراكاتوا في الهند الشرقية الهولندية اللي هي اليوم اندونيسيا في ماي 1883. فما قبطان سفينة ألمانية بلغ على دخان شافه طالع من بركان. البركان هذا في اندونيسيا وهم متعدين من بقعة مش بعيدة من غادي في رحلة بحرية، وعلى طول شهرين برشا سفن تعدوا من غادي وبلغوا على أصوات رعد وغيوم مضيئة. في وقتها استقبل الشعب الاندونيسي الاضطرابات البركانيه هذه بالاحتفال، خاصه بالغيوم اللي تشعل، وهذا ما يحتفلوا معناها به حاجه غريبه بالنسبه لهم. انفجر البركان في 27 أوت من نفس السنه وتسبب في وفاه 36,000 شخص وغرق معظم جزيره كراكاتوا والجزر الصغيره اللي دايره بها. وتسجل صوت الانفجار كأعلى صوت في العالم. صوت الانفجار يتسمع على مسافة 5000 كيلومتر وانتشر الرماد متاعه في الغلاف الجوي لسنوات حتى انه اثر على الوان غروب الافق ووقت غروب الشمس. في افريل كيلومتر معناتها 5000 تقريبا 3 فوا الكوت نتاعنا في تونس. معناتها وصل حتى تقريبا المصر من هنا 1005 ولا 1006 فوا 3 سي سا. في افريل 2020 انفجر بركان في اندونيسيا تسبب في حالة رعب كبيرة، وتتسمى البركان هذا أناك كراكاتوا وتعني ابن كراكاتوا اللي نسبة للجزيرة اللي ظهرت بعد انفجار بركان كراكاتوا في 1883. تعرف علاش؟ على خاطره جاي في فرد بقعة بركانية لكن مش فرد فوها بركانية، دونك قريب هي بقعة كبيرة بركانية لكن مش فرد بركان. فما برشا انفجارات كبيرة برشا في التاريخ، كما فما انفجار صار في القرن الثامن عشر، ويقولوا المؤرخين اللي يبحثوا في السوسيولوجيا معناتها في علم الاجتماع يقولوا هو السبب المباشر في الثورة الفرنسية. هو بركان اي انفجار في ايسلندا، كان في ايسلندا كما قال ابراهيم قبيله، تسبب في محاصيل الزراعيه كانت قليله برشا العوام من بعد الرماد اللي واحد. دونك العباد جاعت، خرجت العباد من الاسباب اللي العباد الجواعه خرجت وطيحت النظام الملكي. لكن الخوف البشريه اليوم خاصه من بركان في امريكا اللي هو يلوستون اللي هو في عنده انفجار كل درق قداش من 1000 سنة ينجم حتى يقضي على الكرة الأرضية الكل. ربي يلطف كل مرة فما حاجة. ربي يلوستون عملاق، البركان العملاق ينجم انفجار صغير لكن فما انفجار كبير ينجم صديقنا نعمان حمدي جميل يقول لك لو فيلم اسمه ذا بروجرام اللي هو يحكي على الارمسترونغ رياليزي باغ ستيفان فيرس سورتي ان 2015 خرج في 2015. فما في نتفليكس حمدي وهو يحكي على الاعترافات حياة ارمسترونغ بما فيها لو دوباج هذا. يلا نرجع بعد شوية احنا في ساعتنا الثانية في راسين كاري.